السلام عليكم. نبداو اليوم فيديو جديد. اليوم غادي نخدمو كوريجي ديال الدوفوار على ميزون. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب و جيم. اكزرسيس 1. هنا عندي واحد طابلو بروبورسيوناليتي. دونك بروبورسيوناليتي هي متناسب. هنا قال لك كالكيل لو نومبر كا لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. دونك قال لك لقى ليا هاد النومبر كا اللي هو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. دابا الا بغيت هاد الناف اشنو كنديرو؟ الا بغيت هاد الخانه هادي كانت عندي خاويه، كنديرو 3 فوا كا كتعطيني هاد الخانه اللي هي ناف. هداكشي اللي غادي نديرو هنا. اون 3 فوا كا ايكال 9. دونك الا بغيت هنا كا دونك كا شنو كتساوي 9 ديفيزي بار 3 اللي ايكال هي 3. دو كا ايكال 3 دو كا ايكال 3. متفقين؟ دابا هنا قال لك كالكيلي اكس و ايكغيك و زد. اكس ايكغيك زد، هادو هو الكاستيون. هنا مديوهاش في هاد لي ميثود هنا اللي عطينكم، هنا اكس باغ ان برودوي اون كروا. مديوهاش في هادو، خدموهم عاديين. غادي نعطيكم النقطه ديالكم باي طريقه خدمتوها، خاص غير لي نومبر يكونوا صحاح. بالنسبه لهنا الا بغيت اكس par un produit en croix. Donc x شنو هما الاعداد اللي حداها؟ كاين 6 وكاين 9. دونك اللي حداها كنديرو بيناتهم برودوي. دونك 6 فوا 9 ديفيزي بار 3. داكشي اللي غادي ندير هنا. 9 فوا 6 ديفيزي بار 3. دونك x ايكال 18. دونك كاينه طريقه اخرى، هي الا بغيت اكس شنو كنديرو؟ انا باغي هاد الخانه شنو كنديرو؟ اكس كتساوي هي 6 كنمشي مع نفس السهم 6 فوا هاد كا اللي هو 3 اللي لقيتو هنا. 6 فوا 3 ايكال اكس. دونك 6 فوا 3 ايكال اكس. دونك 6 فوا 3 هي 18. كاين هاد الميثود، كاين الميثود اللي قلتها دابا شفاهيا. دابا عندك اكغيك. الا بغيت هاد اكغيك اشنو كنديرو؟ عندي هاد العدد. دونك الا بغيت اكغيك كنمشي العكس ديال هاد السهم. لاحظتوا كنمشي العكس ديال هاد السهم. دونك فوا كتحول لي قسمه في هاد الحاله. دونك كنديرو 13.5 ديفيزي بار كا اللي هي 3. دونك اكغيك ايكال 13.5 ديفيزي بار 3. دونك اكغيك ايكال 4.5. دابا الا بغيت زد اشنو كتساوي؟ كتلاحظوا ان عطيني هاد العدد. دونك موان 5. الا بغيت زد كنمشي مع السهم. دونك كنشدو زد ايكال موان 5 فوا كا. موان 5 فوا كا، هاد كا راه هي 3. دونك هي زد ايكال موان 5 فوا 3 اللي هي موان 15. كنتمنى يكون هادشي واضح. دابا نمشيو اكزرسيس كيسيون 2. هنا une ville possède 2 collèges. عندي بروميير كوليج فيها 350 élèves و 40% d'entre eux sont des demi-pensionnaires. دونك هنا الا بغيت نمشيو هنا. علاش؟ حيت بالنسبه لهاد المعطى عنده علاقه ب وبالنسبه للمعطى الثاني عنده علاقه ب. دون le deuxième collège il y a 620 élèves dont 124 demi-pensionnaires. donc هنا قالك dans le premier collège combien y a-t-il d'élèves demi-pensionnaires. دونك هنا باغي لي زيليف دومي بونسيونير. دونك لا بغيت لي زيليف دومي بونسيونير اشنو كنديرو؟ كنرسم واحد الجدول اللي هو هذا. كيفاش رسمتو؟ هنا بالنسبه لهنا قال لك بروميير كوليج. بالنسبه للبروميير كوليج شحال فيها من الاف؟ فيها 350 الاف. هاد 350 كتمثل ليه هي 100%. دونك
ديال كاع لي زيلاف اللي كيقراو ليا في هذا الكولاج، اللي هي 350 كتمثل ليا هي 100%، يعني 100%. دونك هنا بالنسبه للعدد ديال التلاميذ اللي كيمثلوا ليا دومي بونسيونير اللي هو اكس، حيت ما عطينوش هنا. متفقين هنا لي نومبر ديال لي زيلاف، وهنا النسبه المئويه البورسونتاج. بالنسبه لهنا البورسونتاج شحال عندي ديال هاد دومي بونسيونير هي 40%. ها هي 40%. متفقين. دونك هنا انا لا بغيت اكس هي دي زيلاف دومي بونسيونير. دونك شنو كتساوي الا بغيت اكس حتى هاد العدد وحتى هاد العدد، دونك هذا فوا هذا ديفيزي بار 100. هاي 350 فوا 40 ديفيزي بار 100. هاد المقسومه نقدر نديرو مقسومه عليهم بجوج حيت راه نفس الكتابه. دونك 350 فوا 40 ديفيزي بار 100 غادي تعطيني هي 140. كنتمنى يكون واضح هادنا. دون لو دوزيام لو سكوند كولاج هنا باغي بورسونتاج ديال دي زيلاف دومي بونسيونير. دونك هنا الا بغيت بالنسبه للدوزيام كولاج دوزيام شنو يعني شحال عندي من النومبر ديال لي زيلاف عندي 620. متفقين. دونك في الطابلو هنا في هذه الخانه انا غادي نرسم لك من الطابلو هنا غادي تكون 620. شحال كتمثل لي هاد 620 100%، حيت عندي هنا لي زيلاف كلهم. هنا شحال كتمثل لي دومي بونسيونير هي 120 124. دونك عندنا 620 ديفيزي بار 100%، هذه كتعطيني 100%. بالنسبه لهنا هادو هما لي نومبر ديال لي زيلاف. هنا عطيني دومي بونسيونير شحال كتمثل لي هي 124. انا كنقلب على البورسونتاج. هنا البورسونتاج خديت هو اكغيك. دونك هنا الا بغيت اكغيك شنو كتساوي؟ الا بغيت اكغيك كنشدو هادي مضروبه في هادي قسمه هادي، هادي مضروبه في هادي قسمه هادي. داكشي اللي غادي ندير. بورسونتاج شنو كتساوي؟ هي 124 ديفيزي بار 620 فوا 100. متفقين. الا حسبنا هادي غادي نلقاوها هي 20%. كنتمنى يكون واضح هادشي. نمشيو لإكزرسيس 2. هنا عطيني اون كلاس دو 27 élèves a obtenu les notes suivant à un devoir. هنا عندي واحد النقاط ديال واحد الدوفوار هما هادو. هنا قالك املئ الجدول complétez le tableau statistique ci-dessous. دونك الا بغيت نمثل هاد الطابلو هنا عندك لو كاركتير لا لي كاركتير هنا نسيت اس. لي كاركتير كتمثل لي هي لي نوت اللي عندي هنا. لي نوت اللي عندي هنا كاينه 5. كنمشي كنبدا نشوف لي نوت اللي عندي هنا كاينه 5 كنمشي كنكتبها، ولكن يكونوا بالترتيب. من الاحسن يكونوا بالترتيب. دونك كاينه 5 كنمشي نكتبها هنا. اصغر من العدد هو 5. 6 كنشوف ما كاينش. 7 ها هي كاينه كنمشي نكتب هنا 5 7. 8 ها هي كاينه كنمشي نكتبها. 9 ها هي كاينه نمشي نكتبها. 10 كاينه نمشي نكتبها وكنبقى غادي بحال هكا. لاحظتوا ها هي هنا 5 7 8 9 10 11 12 13 الى اخره. متفقين. يعني لي نوت اللي كاينين هنا. ولا كان عندي شي عدد ما كنكتبوش جوج المرات، كنكتب العدد صافي كنقزو. متفقين. هنا ليفيكتيف نومبر دي زيلاف. هنا ليفيكتيف هي لو نومبر ديال زيلاف اللي كاينين في هاد الكلاس. شحال ندير دابا بحال هاد 5 شحال من واحد جابها هي ليفيكتيف. دونك 5 شحال من واحد جابها غادي نمشيو نحسبو. ها واحد ها جوج دو زيلاف اللي جابوها. دونك كنكتبها هنا 2 7
شحال من واحد جابها؟ واحد، جوج، ثلاثة. دونك هنا كنكتب ثلاثة. 8، شحال من واحد جاب 8؟ واحد، جوج، جوج، كنمشي نكتب جوج الى اخره. هداكشي اللي درت لنا، هاي جوج، ثلاثة الى اخره. متفقين؟ افكتيف كوميلي، هنا كوميلي. بالنسبه ليفيكتيف كوميلي شنو كنديرو؟ كنشد هاد دو كنحطها هنا، كنبدا هي الاولى كنحطها هنا، هاد العدد الاولاني كنحطو لهنا. دونك دو هنا، دو بلس 3 كنكتبها هنا. متفقين؟ هاد العدد اللي كيخرج ليا هنا كنزيد عليه دو كنحطو هنا. هاد العدد اللي خرج ليا هنا كنزيد عليه دو كنحطو هنا. داكشي اللي غادي نشوفو. دو انا حطيتها. 2 بلس 3 هي 5، 5 بلس 2 هي 7، 7 بلس 2 هي 9، 9 بلس 2 بلس 4 هي 13. كنبقى غادي بنفس الميثود. وهاد العدد اللي كيتعطاني في افكتيف كوميلي اللي هو الاخر كيتسمى افكتيف جلوبال. متفقين؟ جلوبال. هاد افكتيف جلوبال علاش كيصلح ليا باش نلقى الفريكونس. دونك الفريكونس اشنو كيساوي هي ليفيكتيف ديفيزي باغ افيكتيف جلوبال. بحالاش كنشدو هاد دو كنقسمها على 27، جوج قسمة 27 كنحطوها هنا. متفقين؟ عطاتني هي 0.074. متفقين؟ هنا 3 ديفيزي باغ 27 كنحطها هنا. 2 ديفيزي باغ 27. هادشي راه مشروح مزيان في هذاك الفيديو اللي كنت لحت لكم. دونك في الفيديو اللي كنت لحت لكم درت القسمه. هنا علاش ما درتش القسمه؟ حيت ما درتش 2 ديفيزي باغ 25، حيت هنا عندي الخانات درتهم صغار. متفقين؟ الى اخره. كنبقى 2 ديفيزي باغ 1 عطاتني هادي 2 فيرغيل ديفيزي باغ 25 كنديرو هنا. 4 ديفيزي باغ 25 كنحطو هنا الى اخره. متفقين؟ البورسونتاج شنو؟ كنشدو هاد الفريكونس كنضربوه في 100. هادي الا ضربتها في 100 غادي تعطيني شحال؟ غادي تعطيني 7.4. هادي الا شديتها ضربتها في 100 غادي تعطيني 11.11 الى اخره. كلشي كنضربو في 100 وكنكتبو لتحت. متفقين؟ هنا الدياغرام. الدياغرام اون باغي. دونك الا بغيت نرسمو اشنو كندير؟ اول حاجه خاصني نعمر ليفيكتيف و لي كاركتير. او ليفيكتيف كنكتبو هنا، لي كاركتير كنكتبو هنا. لي كاركتير اللي عندي 5 كنمشي ندير 5 هنا. 7 ليفيكتيف اللي عندي هنا 5، 7، 8، 9 الى اخره. متفقين؟ هاد الاعداد اللي عندي هنا كنديرهم هنا. ماشي مشكل ولو نقص بشي عدد، حيت هذا ماشي ولو بحال هنا لا طلعت 13 نقص درت 16 ماشي مشكل، حيت ماشي بحال الدياغرام اللي كتعرفوا. هنا عندي 1 2 3 4 هنا لي نومبر ديال دي زيليف. متفقين؟ لي ليفيكتيف. بالنسبه لهنا عندي في 5 شحال عندي من الاف؟ عندي 2. دونك كنمشي نرسم نصف قطعه حتى ل 2. متفقين؟ من لهنا لهنا حتى ل 2 كنحبس. 7 شحال فيها؟ فيها 3. دونك 7 فيها 3 كنبقى طالع حتى ل 3. متفقين؟ عندي 8 شحال فيها من الاف؟ فيها 2 كنطلع حتى ل 2 الى اخره. 9 فيها 2 كنطلع حتى ل 2. 10 فيها 4 هاهي. 11 فيها 3. متفقين؟ في الاخر كتعطيني هاد الشكل هذا. كنتمنى يكون هادشي واضح ومفهوم. هنا بالنسبه لاكزرسيس 3. اكزرسيس 3 عطاني واحد روبير وعطاني واحد 2 بوين اللي هي و ا و بي. متفقين؟ عطاني و بي. ا بي. هنا قال لك
quels sont les coordonnées des points A, P, G, I et G. هنا قال لك لقى لي coordonnées ديال A و P و I و G. دونك الا بغيت لي coordonnées ديال A هي هادي، كنمشي كنرسم لي coordonnées ديالها. عارفين حنايا هنا كنسبقو X هو لابسيس هو هذا لابسيس ديال A اللي هو شحال، كنديرو ليه الاسقاط بحال ما هكا، هو العمودي الاسقاط العمودي كتعطيني هي 2. دونك هنا في الخانه الاولى كنكتب 2، في الخانه الثانيه كندير الاسقاط بحال ما هكا عطاتني 4. دونك في الخانه الثانيه كنكتب 4. ديما كنبداو بهذا، ديما كنبداو باكس اللي هو لابسيس، هذا هو لابسيس صافي. ديما كنديرو الاسقاط العمودي متفقين. دونك عطاتني 2 4 2 4 متفقين. دابا نمشي للبوان بي. البوان بي غادي ندير لها الاسقاط ديالها، الاسقاط على لابسيس. دونك الاسقاط على لابسيس هو هذا كنديرو بحال هكا. هنا ما جاتش مقاده حيت شويه قاصحه كيفاش كنخدم سميتو. دونك هادي اعتبروا انها موان 3. دونك موان 3 الا تلاحظتوا راه موان 3 غير هاد المستقيم مشى ليا شويه لهنا. دونك موان 3 بالنسبه لهنا موان 2 متفقين. موان 2 دونك هنا موان 3 موان 2 متفقين. كنكتبوا موان 3 موان 2. ديما كنبدا بلابسيس. دابا عندي اي ديما كتكون هنا، جي اي ديما كتكون هنا. اي الا بغيت ندير لها الاسقاط ديالها على اكس غادي تعطينا هي 1 متفقين. ها هذا هو لابسيس. دونك الاسقاط ديالها هي 1 على اكغيك اللي هي 0. لوردوني هو 0 ديالها. دونك هنا 1 0 متفقين. دابا نمشيو للجي ديما كتكون عند 1 في اكغيك متفقين. دونك الا بغيت تجي الاسقاط ديالها على اكس كتكون بحال ما هكا، غادي تعطيني هي 0 و اكغيك غادي تعطيني هي هادي هي 1 نيت متفقين. هنا بلاسي دون لو repère ci-dessous les points C اللي هي موان 10 3 D 4 موان 3 et E 0 موان 4. دونك هنا الا بغيت نرسم سي هي موان 10 3. ديما موان 10 كنمشيو كنرسم هاد النقطه هاد العدد الاولاني كنمشيو كنرسموه في لابسيس. دونك موان 10 هي هادي وهنا 3. دونك غادي تعطيني بحال ما هكا. دونك موان 10 هاني رسمتها موان 3 هي هادي 3 هي هادي. دونك هادي هي البوان سي متفقين. بالنسبه للدي اللي هي 4 موان 3. 4 هي اللي هنا، 4 هي اللي في لابسيس هي 4 موان 3 هي هادي. دونك كنمشيو نرسمو 4 موان 3 هي 4 موان 3. هادي هي النقطة البوان دي متفقين. بالنسبة ل E 0 موان 4 0 في إكس اللي هي هادي موان 4 اللي هي هادي. دونك كيكون بحال ما هكا موان 4. دونك غادي تعطيني في هاد البوان هادي اللي هي او متفقين. كنتمنى يكون هادشي واضح. دابا غادي نمشيو بالنسبه ل كيسيون 3. قال لك كالكولي الجبريك لي كوردوني. هادي لي كوردوني هادي ما بيناش لي كوردوني دو بوين ام لو ميليو دو سيغمون سي دي. الا هنا عطيني ام لو ميليو دو سيغمون سي دي. دونك الا بغيت اكس ام شنو كتساوي اكس ام؟ هذا راه كنت شرحته لكم يعني في لا فيديو اللي داز. دونك اون اكس ام شنو كتساوي؟ عنده قاعده اللي هي اكس سي بلس اكس دي ديفيزي بار 2. دونك اكغيك ام كتساوي اكغيك سي بلس اكغيك دي ديفيزي بار 2. داكشي اللي غادي نديرو. هاهي اون اكس ام كتساوي هي اكس سي بلس اكس دي ديفيزي بار 2. اش كتساوي اكس سي الا قلبتو في المعطيات هنا اكس سي اللي هي موان 10 و اكس دي اللي هي 4. كنديرو موان 10 بلس 4 ديفيزي بار 2.
moins 10 plus 4 divisé par 2 égale, il y a moins 6 divisé par 2 égale moins 3. D'abord, le bridge YM. YM, شنو YM كتساوي YM شنو كتساوي ليها YM هي YC plus YD divisé par 2. YC اللي هي 3 plus moins 3 divisé par 2. ديما هاد العدد الاول هو x وهاد العدد الثاني هو y. دونك هادي هي xc وهادي هي yc. هنا xd yd xe ye متفقين xa ya. دونك هنا xa هي 2 ya اللي هي 4. Donc ym égale yc plus yd divisé par 2. Yc اللي هي 3 plus yd اللي هي moins 3 égale divisé par 2. 3 plus moins 3 اللي هي 0 divisé par 2. 0 divisé par 2 égale 0. Donc هنا دو m les coordonnées ديالها هي moins 3 0. كنتمنى يكون واضح هاد الشيء وكنتمنى لكم حظ سعيد وإلى اللقاء.